السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف الأخ نور الدين السباعي، يقول: تحياتي أستاذي الفاضل، وتحية خالصة لك أخي نور الدين. أنا من متابعيك، مرحبا بك. وأنا الآن في أمريكا وحصلت على الجرين كارد، والله ولله الحمد. سؤالي هو: زوجتي حاصلة على الجرين كارد، طلبت لم شمل لأبنائي مدة 2.5 سنين، ولحد الآن لم نتوصل بالمقابلة. أبنائي أعمارهم أقل من 20 سنة. نحن من المغرب وحصلنا على الموافقة المبدئية. إذا الأخ نور الدين، على حسب ما استنتجت، الأخ هو جنسية مغربي، حاليا هو مقيم بالولايات المتحدة الأمريكية، لديه الجرين كارت هو والزوجة. قاموا بالتقديم على طلب لم شمل للأبناء، والمدة أكيد كما أكد الأخ 2.5 سنين هم ينتظرون. توصلوا بالموافقة المبدئية. الأبناء أعمارهم أقل من 20 سنة. إذا بالنسبة للنقاط التي تفضلت بها أخي نور الدين، أنصحك بالصبر. هذا عادي، ومسار ملفات الأبناء هو آمن، ليس هناك من مشكل. وأكيد مصالح الهجرة تشتغل بنظام على كل الظروف المتعلقة بملف الأبناء. أكيد هناك سنوات محددة إن شاء الله ممكن أن الأبناء يلتحقوا بكم بالولايات المتحدة الأمريكية. ليس هناك من مشكل، لأن المدة التي تفضلت بها 2.5 سنين نعتبرها مدة عادية للم شمل الأبناء الذين أعمارهم تقل عن 20 سنة. أريد تأكيد منك أخي نور الدين السباعي، الأبناء أعمارهم بالضبط كم؟ هل 16 سنة، 15 سنة، 17 سنة؟ لازم أن توضح لنا هذا. وهل أنتم مكلفو محامي للسهر على الملف؟ وبالنسبة للولاية التي أنت تقيم فيها، ومتى دخلت إلى الولايات المتحدة الأمريكية، أي التاريخ؟ وهل أنت حاليا تشتغل ومستقر سكن، تقوم بأداء ضرائب إلى الحكومة الأمريكية، إلى غير ذلك من الوضع الذي تعيشه بالولايات المتحدة الأمريكية؟ وأعدك أخي نور الدين السباعي بأنني سوف أجيبك في البرنامج المقبل. بالنسبة للأبناء، كم عددهم وأعمارهم؟ نقطة كذلك مهمة، ضروري أن توضحها وتجيب عليها أخي الكريم. الولاية التي تم فيها التقديم، وهل أنتم مكلفو محامي للسهر على الملف؟ والتاريخ الذي دخلت به إلى الولايات المتحدة. وكذلك لا تنسى أن توضح لنا الظروف المعيشية التي تعيشها بالولايات المتحدة الأمريكية، وإن شاء الله ممكن أننا سوف نجيبك، متمنيا لك التوفيق. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ ياسر، يقول: جنسيتي من المغرب، وتاريخ الأولوية 17 يونيو، وموعد مقابلتي يوم 2 شهر 6 من سنة 2026، فئة F1. والمشكل أنه تم رفضي لدخول يوم المقابلة بحكم أني لا أملك ورقة تأكيد آرامكس، وضع علي الموعد. ما هي الإجراءات التي علي فعلها حاليا لإعادة جدولة المقابلة مع تسجيل بآرامكس، مع العلم أن نظام آرامكس يوم المقابلة كان به خلل لم يسمح لي بالتسجيل، والثاني ضاع اليوم. أرشدني أخي، بارك الله فيك. وبالنسبة للإجراءات كلها هي مقدمة بدون محامي. إذا الأخ ياسر، أنت كما تفضلت لم تدخل للمقابلة بسبب أنك ليست معك ورقة تأكيد آرامكس، وهذا وقع فيه العديد من الإخوة والأخوات. وسبق لي أنني أكدت
بأنه قبل المقابلة لازم أننا نتسجل في أرامكس، ولازم ورقة تأكيد أرامكس نجدها مع الملف الذي يخصنا يوم المقابلة، هذا للتأكيد. وهذا هو القانون المعمول به لدى القنصليات والسفارات الأمريكية. إذا أنتم مقدمون على فئة F1. المقابلة حددت لكم يوم 2 شهر 6، وتاريخ الأولوية هو 17 يونيو. إذا أخي ياسر، لا داعي للقلق. إذا أردتم إعادة جدولة المقابلة فممكن لكم ذلك، فقط لازم أنكم أولا تقوموا بالتسجيل لدى أرامكس. عليكم أن تحافظوا على ورقة تأكيد أرامكس لأنها مهمة يوم المقابلة، هذا للتأكيد، لأن أرامكس هو الوسيط بينكم وما بين السفارة أو القنصلية الأمريكية في بلدكم الأم. لأنه في حالة منحكم للتأشيرة، فمنح التأشيرة مع جواز السفر هو لدى مكتب أرامكس، هذا للتأكيد. لهذا ننصح كل الإخوة والأخوات الذين هم محددة مقابلاتهم ومجدولة مقابلتهم بتاريخها، فعليكم أن تقوموا بالتسجيل لدى أرامكس قبل المقابلة، لأنه في حالة لم تقوموا بالتسجيل لدى أرامكس سوف تقعوا في المشكل الذي وقع فيه الأخ ياسر، رغم أنه موعد مقابلته حدد في 2 من شهر 6 من سنة 2026، والمشكل أنه ليس لديه ورقة تأكيد أرامكس، وأكيد لم يدخل إلى السفارة أو القنصلية الأمريكية في بلده الأم بحكم أنه ليست معه ورقة تأكيد أرامكس. إذن هذا من بين الأسباب والمشاكل التي قد تشكل عليكم عرقلة، وكذلك مشكل في عدم أنكم تجتازوا المقابلة بتاريخها. إذن ورقة أرامكس هي ضروري، ورقة تأكيد أرامكس ضروري ومؤكد أن تتسجلوا قبل المقابلة، وليس هناك من مشكل. المهم هو أننا نستعد في حالة أننا توصلنا برسالة الموعد والمقابلة، لازم أننا نستعد لكي نتسجل في أرامكس، وإن شاء الله خير تتم أمورك بخير وسلام. إذن الأخ ياسر، اشتغل على التسجيل لدى أرامكس، وقم بأخذ موعد مع السفارة أو القنصلية الأمريكية، وأكيد سوف تتم إجراءاتك بخير وسلام. ليس هناك من مشكل أخي الكريم، متمنيا لك التوفيق. تقول الأخت غوز، تقول شكرا لك أخي، يا ريت كون شفت فيديوهاتك قبل، ربما ما كنتش نطيح في هذا المشكل. تحياتي لك وتحية خالصة لك. أنا من المغرب، ومن مارس 2008 دفع لي أخي أوراق الشمل بالمحامي، وهو من قام بالإجراءات حتى يومنا هذا. وسبب التعطيل هو فيروس كورونا، لأن لم شمل الإخوة المدة 14 سنة تقريبا، وإذا كان الأخ لم يصل سن الرشد تقريبا لا تتجاوز 3 سنين. إذن نتمنى للأخت روز مسار موفق. أنتم مقدم لكم على فئة F4. المهم أيها مستجد إن شاء الله تصل له، ممكن أن تشاركوه معنا في حالة لديك سؤال يتعلق بالنقاط التي تفضلت بها عن لم شملك إلى الولايات المتحدة، فممكن أن تقومين بطرحه عبر القناة، وأعدك بأنني سأجيبك. ممكن أنكم تذكروني بالمشكل الذي وقعتم فيه، لأنني لم أتذكر المشكل. هل نسيتم ورقة تأكيد أرامكس أم ماذا؟ هل حدد موعد مقابلتكم أم لا زال؟ لازم أن توضحوا لنا هذا. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت ثريا داكيكا، تقول سلام أخي، لا بأس عليك والحمد لله. أنا أرسلوا لي لكي أقوم بأداء رسوم الفيزا، ولا زال لم يرسلوا لي لكي أخذ موعد الطبيب والإجراءات الأخرى. لم أفهم القضية. أرامكس عافاك. إذا بالنسبة للأخت لازم أن توضحي لنا الفئة التي أنتم مقدمون عليها، هل هي لم شمل أم تأشيرة بشكل آخر، الولاية التي تم فيها التقديم، وجنسيتكم من أي بلد أنتم، هل أنتم من الجزائر أو من المغرب.
المهم سوف أجيبك بالمختصر المفيد. بالنسبة للإجراءات التي تتبع ما بعد الوصول إلى نقطة الفصل والحسم، أي التوصل بالموعد والمقابلة، أكيد هناك إجراءات تسبق. هناك أخذ موعد مع الطبيب، وهناك أداء رسوم التأشيرة. هذا للتأكيد. لازم أن توضحوا لنا هل أنتم توصلتم بالموعد والمقابلة بنعم أم لا، نوع التأشيرة التي أنتم مقدمون عليها، جنسيتكم من أي بلد أنتم، وفي حالة أنه مقدم لكم على الشمل لا بأس أن توضحوا لنا الفئة، وهل أنتم مكلفو محامي للسهر على الملف. بالنسبة للآرامكس، لازم على كل من هم مقدمون على هجرة إلى أمريكا واقتربوا من الموعد والمقابلة، أي توصلوا بالموعد والمقابلة، لازم عليهم أن يقوموا بالتسجيل لدى آرامكس، لأن التأشيرة في حالة منحت لكم يوم الموعد والمقابلة، فتسليم جواز السفر مع التأشيرة لكم يتم لدى آرامكس، ليس لدى السفارة الأمريكية في كلتا الحالتين، سواء كان رفضا أو قبولا. أي عندما تمنح لكم التأشيرة لا تمنح لكم داخل السفارة أو القنصلية الأمريكية، بل تمنح لكم مع جواز السفر. هذا أرامكس. لهذا ننصح كل الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون على مقابلات أو مواعيد بالسفارة أو القنصلية الأمريكية، لازم أنكم تقوموا بالتسجيل لدى أرامكس لكي لا تجدوا عرقلة أو مشكلا في إيقاف موعد مقابلتكم. هذا للتأكيد، لأنه بدون ورقة تأكيد التسجيل في أرامكس أكيد لن تدخلوا إلى السفارة أو القنصلية الأمريكية. هذا للتأكيد. إذن ضروري من هذه الورقة، أي ورقة تأكيد أرامكس، التي تطلب من كل من هم مقدمون على تأشيرات هجرة إلى الولايات المتحدة. وهناك تأشيرات أخرى كذلك تتطلب التسجيل لدى أرامكس. متمني لكم التوفيق، ومرحبا بك الأخت ثريا دكيكا. تقي الأخ سيمو يقول: أخي جلال، أخي دفع لي ملف لم شمل في سنة 2015، وفي 2025 رجعوا لي السجل العدلي وعقد ازدياد مكتوب فيهم عادي. ماذا يعني هذا؟ إذا الأخ سيمو، لازم أن توضح لي هل أنتم مكلفو محامي الولاية التي تم فيها التقديم، وإن شاء الله ممكن أنني سوف أجيبك في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل. إذا على حسب ما استنتجت، الملف هو مقدم منذ سنة 2015. إذا أردنا أن نحسب المدة هي 10 سنوات وما يزيد، أي أشهر قليلة. إذا لا داعي للقلق أخي الكريم، ولكن عندما سوف توضح لي بأنه أنتم مكلف محامي، سوف أنصحك بأشياء ممكن أن تشتغلوا عليها لإتمام الإجراءات المتعلقة بالوثائق الخاصة بكم، أي أنها تتم بسلام. إذن الولاية التي تم فيها التقديم، وهل أنتم مكلفو محامي للسهر على الملف بنعم أم لا، وإن شاء الله ممكن أنني سوف أجيبك في البرنامج المقبل. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت وفاء مو، تقول: شكرا جزيلا للأخ جلال عن الإجابات التفصيلية والتوضيحية على أسئلة المتابعين والمهاجرين. مرحبا بك الأخت وفاء مو من جديد. أنا أجيب الكل بدون استثناء، وتشكري على التعليق المطروح من طرفك، ومرحبا بأيها سؤال مطروح من طرفك، لأنني لا أستثني أحدا في القناة، سواء المتابعين الجدد والمتابعين القدماء. وأشكرك من جديد على التعليق المحترم من طرفك الأخت وفاء مو. انتقل للأخت لبنى، تقول: السلام عليكم أستاذ جلال. وعليكم السلام. ما هي أنواع لم شمل العائلي بأمريكا؟ وشكرا. إذا الأخت لبنى، بالنسبة لأنواع لم شمل عائلي بالولايات المتحدة، نؤكد هناك لم شمل الأزواج، الأبناء سواء فوق أو تحت من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين، لم شمل الوالدين، لم شمل الإخوة. هذه هي الفئات. ولا ننسى كذلك لم شمل الأزواج. هذه هي الفئات التي ممكن أن نقدم لها على لم الشمل، سواء عن طريق الجرين كارت أو الجرين كارت مع الجنسية الأمريكية. هذا للتأكيد. وسبق لي أنني وضحت نقاط مهمة
في برامج عبر القناة عن فئات لم شمل عائلي بالولايات المتحدة. يمكن لك الأخت لبنى العودة إلى برامج عبر القناة وسوف تستفيدي أكثر وأكثر وبالتوفيق. انتقل للأخ سراج يقول تحية لك أستاذ جلال وتحية خالصة لك الأخ سراج. ما هي المدة المحددة للم شمل الوالدين بالولايات المتحدة الأمريكية وما هي الإجراءات التي ممكن أننا نبدأ بها؟ إذا الأخ سراج، بالنسبة للمدة المحددة للم شمل الوالدين قد تصل من 2 إلى 2.5 سنين على حسب الظروف التي يمر بها الملف. هل هو الملف مكتمل أم هناك عراقيل تتعلق بالملف لدى مصالح الهجرة؟ هذا كذلك يصب ويلعب في المدة المنتظرة كإجراءات إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم للحصول على الفيزا. يعني الإجراءات تمر بالولايات المتحدة. نقدم لدى مكتب الهجرة والمواطنة كمرحلة أولى، وهناك دراسة للملف في المرحلة الأولى. عند الموافقة ينتقل الملف إلى المرحلة الثانية لدى ناشونال فيزا سنتر أمباسي، وكذلك ننتظر إلى أن يدرس أو يعالج الملف بشكل نهائي. هناك مرحلتان بالولايات المتحدة لدى مصالح الهجرة. نقدم الملف أكيد بأمريكا، وهناك المرحلة الأخيرة خارج الولايات المتحدة للحصول على موعد المقابلة والحصول على الفيزا للم شمل الوالدين. هذا للتأكيد وبالتوفيق. ننتقل للأخ مراد يقول سلام أخي جلال. وعليكم السلام. هل القرعة الأمريكية مضمونة للدخول إلى أمريكا وما هي الشروط المطلوبة؟ كل ما تسأل عليه أخي هو متوفر بالقناة. الشروط التي ممكن أنها نجدها لدى الشخص الذي يريد التقديم على القرعة الأمريكية لازم أولا نجد أن العمر 18 سنة وما فوق، لا يقل عن 18 سنة إذا أراد التقديم. ضروري ومؤكد شهادة ثانوية عامة أو بكالوريا. في حالة أنه ليس لديه شهادة بكالوريا ممكن أن نجد معه شهادة تثبت بأنه لديه خبرة 2 في ال5 سنوات في مهنة مقبولة أكيد، وممكن لهذا الشخص أن يقدم، ولكن ضروري من توفر الشروط. بدون شروط لا يمكن التسجيل في القرعة الأمريكية، سواء متزوج أو غير متزوج هذا لا يمنع، سواء لديه أبناء أو ليس لديه أبناء هذا لا يمنع. إذا كل من هم تتوفر فيهم الشروط للتقديم على القرعة الأمريكية مكتملة ممكن أن يقدموا. أما عن ضمان الدخول إلى الولايات المتحدة عن طريق القرعة الأمريكية فهذا يظل بين قوسين. نقدم توفرت الشروط أولا ثم ننتظر النتائج، الفوز أو لا فوز. في حالة الفوز هناك إجراءات تتبع وتتبع إلى أن نصل أو لا نصل. ممكن عندما نصل للإجراءات الأخيرة ممكن الحصول على الفيزا بسلام والدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا ضمان الدخول إلى الولايات المتحدة عن طريق القرعة الأمريكية يظل بين قوسين أخي الكريم. فقط نقدم وننتظر. هل ممكن أننا نتم الإجراءات إلى الأخير؟ بنعم أم لا؟ والقرعة العشوائية الأمريكية اسم على مسمى. هذا للتأكيد. أدعوك للعودة إلى برامج عبر القناة وضحت فيها نقاط مهمة عن قانون التقديم أو التسجيل في القرعة العشوائية الأمريكية، وسوف تستفيد أكثر وأكثر إن عدت إلى هذه البرامج عبر القناة. متمنيا لك أخي مراد التوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى الأخ عصام يقول السلام عليكم أستاذ جلال. وعليكم السلام. هل التقديم على الهجرة متاح حاليا أم أن هناك توقيف لمجمل أنواع فئات الهجرة إلى أمريكا؟ وشكرا جزيلا. العفو أخي عصام. بالنسبة للتقديم على الهجرة إلى أمريكا أكيد هناك فئات من التأشيرات وأنواع من التأشيرات المختلفة. بالنسبة للتقديم على الهجرة هو متاح حاليا، ممكن أننا نقدم، ولكن لا ننسى بأنه هناك توقيف وتعليق لإصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. بالنسبة لم شمل بأمريكا ممكن أننا نقدم لدى مصالح الهجرة، ليس هناك من مشكل. وأكيد بالنسبة للتأشيرات حاليا المتعلقة بالهجرة على العموم هي معلقة إلى إشعار آخر. ممكن أننا نمر يعني يوم الموعد والمقابلة بسلام عندما نجد بأن
المقابلة مجدولة، ولكن ضع في الحسبان تتم الإجراءات نعم، ولكن التأشيرة لا تمنح للمعنيين بالهجرة إلى أمريكا، ولازم أنهم ينتظروا. هذا مؤكد. إذن التقديم على الهجرة إلى أمريكا متاح حاليا، ليس هناك من مشكلة، لكن هناك إعادة النظر في ملفات المقدمة من جديد، وكذلك هناك إعادة النظر في الملفات التي هي مقدمة سابقا، سواء حديثا أو سابقا. أخي الكريم، متمنيا لك أخي عصام التوفيق ومرحبا بك. ننتقل للأخ عبد القادر، يقول: أخي الفاضل جلال، أنا عبد القادر جزائري، مرحبا بك. مقيم بولاية نورث داكوتا، وأريد أن أقدم للأخت، هل ممكن لي ذلك؟ وجزاك الله خيرا. إذا وأنت من أهل الجزائر أخي عبد القادر، إن توفرت فيك أكيد الشروط المطلوبة، أولا ضروري أن نجد معك الجنسية الأمريكية إذا أردت التقديم للأخت على لم الشمل فئات فور. بدون جنسية لا يمكن لك التقديم. وبالنسبة للإجراءات أكيد نقدم عليها داخل أمريكا، وسبق لي أنني وضحت نقاط مهمة عن كيفية التقديم. الطلب لم شمل الإخوة بأمريكا فئة F4، ممكن لك العودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيد أكثر وأكثر. متمني لك التوفيق أخي عبد القادر ومرحبا بك. وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.